مباشر كما قاعد تشوف عادل، انقطاع التيار الكهربائي لهنا في الملعب الاولمبي. الصحفيين، bon، لهنا salle de conférence، كما تراو الضوء مقصوص علينا ونخدموا بطرق نتاعنا الشخصية اللي قاعدين نحاولوا نتعاملوا معاها. مالك اخويا كذاب؟ راه جيتي للبلاصه مظلمه. شوف، غنتبعوا الكذاب حتى نشوفوا فين غيوصل. ها هو دابا، هادو دابا اللي جالسين هنا اش كيديروا هادو؟ يلا، واحد كاع تياكل فرحان، ما بايناش فيه كاع بلا انه ها هو الضو، ها هو الضو موجود، بيسيات خدامين. ها هاد البيسيات اللي خدامين، باش خدامين؟ بالماء؟ ها واش بالما خدامين هاد البيسيات؟ ها راه شاده فيكم شي حاجة ديال الهكاويين. زيد تشوفوا واحد اخر عاوتاني. استاد بعيد تقريبا على وسط الرباط ب 25 كيلومتر كما كنا مول الطاكسي باغي يساريك بنادم والبشر ما كتفهموش، وحنا درنا معاكم هاد الصواب. الملعب بعيد على الرباط ب 25 كيلومتر. دا غير مول الطاكسي سارك، مشى ضرب بك واحد الدويره، هبطك لسلا ودوزك من شي جوايه زوينين وتلفتي، بقيتي عارف مني من الوسط للجنب، من المهم ما عرفتي الرباط منين جات. احيانا راه بعد الخطر تتزهقوا، كتكونوا بعقلكم، شي مرات كتوليو ولاية ديال الجزائر. المهم السيد راه سارك، ما كاين لا 25 كيلومتر لا والو، راه تمشي على رجلك.